زاربهم سخم اتيو عبد الله طبعا توي حتى كني راي اخوي المسلمين غير اخو من انت انا نيري ابو وانت زربا نيرو بحق لك انا مونيت نعيت صبوت فلتني اخي تمام اذا قلعه نيمان جراتو في ناس حمد جراتو نعاخي انت الى موني صبو جرات اللي انت سامعه نايزيوم سبات كمزي انت امچملا ديفنس قال ملي امچملا ولا تحتي مسعي اي اتوكني له اي توكن طرح له سمعني لكن ناي في ناس اذا قلعه ما شو ما يفلطني سلا غيره حمد غيرته ولا زي امروناتكي حمد غيرو كمزي عدلو بطعمي حريقيس انا حجي حتى قبل لك حجي ابلايف نيريناتا انت شم ورقه ناي اديس امصي الله ناي انت شم ابليبيا كمزي لسه حمام عبي حمام الى انا اسور قادم لك له صباح تكت قرصه كيد ليبيا اسور قادم لك له نزيا حقي تفلط مالتيو صيب لينا انا بعد دي فلت كنزب لكن انا تفلط له ابي له حقي ابي من حساوي من يو انتاشمو هنا كنزب ركب لنا ابصقا ركبوا لنا لكن احواتنا اللي بلنا كي تصقموا كي حموا كي طقونا نموتنا نحجزهم ገንዘብ ከመይ ነምጽለና ባዕና ንፈልጥና ሞኒኻን እስኺ ስሪሕኻ ገዲፍኪ ደቂቕ ገዲፍኪ ኣብዚኣ ደው ኢልኪ ንዚ ኩሉ ክትገብሪዮ እንታይ ትረኽበለኺ ነቲንግ ናተይ ዳብዓል ናተይ ስባዕ ጸሎት እዩ ናይ ኣጅሪ እንታሽሙ እዩ لكن ሞኒካ ኮላ ሓንቲ ተዘረባት ዘኮይ ንበር ከም ሰብኣት ሕግዝ እንበር መጽኦም ኣብ ግዜ ትረፋ እንበር ትገብሮ ከብላን ከም ስታይ ኮነት እንታይ ብለኩም ሕጂ እዚኣ ቆላ ሕጂ ዘረኣኸው ሕጂ እስን ዘረባ ከይነውሕ سوري كمان انا محلكم دحر موني رايو زي زربا دحر انت شمو من رقص 100 دلخي نقرن تحت دول لي انا خيديه ليبيا كب انجلند روحوا قتلتني خيديه بعلي هو سبتكريو اي سوير جاد والله خيدي سرحي قد في خيدي 100% خوينا يا بالله كانسر بهالي بالله اما ورقه كمنا ليبيا ورقه حمام ابزنها لندن بس لكم انتم كلوا زي وريو ولا كمان مسينيرو اسمه مشروع وين الشبر قال ما انا قريت عطاتا خنصدنا نفس منافس ويا دخل ورده انت هتبلع حجي بي ام دبليو ليبيا خدت كاستي اخا هتبلع كمر مرايت مونيكا حجي نو حكا ورقات فقرات كطعم كان انت قال حتى بالله انا طلع فادي تردحت قال لي زرباسك قال لي تسمع باني ازرب بوجه حسن مدحم وجه ايش من عينك تزرباس قربس كوس بالليل امركو له ايش ده عارف ولا لا انا عين عاقل بي ام دبليو ويك تصبو تغرنيا سلديك الاب قمه لا انت زارب شو تزارب قبل بي ام ابراهيم انا حجيني في ناس لونج تايم فتوي حجي مع السبسري والله بزي اقداي كم زين السوق طلماي كم زين زي اقلعه انت شمو ابزي خون نغرات اتيوا نو ابزي ادك يرك تفلطوا دلهم كابزيا تبلص نلعل حق يلا اتا ناي طرح نفسادو قالت بلا دلا اغاطامي موبايل غزيهم لا نافتا زغزولا موبايل اتخستاي كسغاغرو مسدليو اتطرح نفسهم مسنح انت داون خمس غيرك مسبلتات يا اريام حدا ودلو دفرارحني نتغنزب كافت غنزب ز حزبي هيبك دله نفرق مقلنيلو الى تزاربتا مالتي مو خمس تقبر شعون عيمس نغرات ان خمس بحيلي نتغنزب كوسد يله دفرار حدا الله مسيلنا اين فلط انت غنا تودا حمد غيرنا يشا ده حرق مسحتتنا يا امينات بدليته يخم غيريلا تقبر اي ملكتنا ني خاز بزعبا غير اتودون كافت غنزب وشيدي غجيتي تفلط دشعو نساسي اجي امطينا يانرنا نانسا تردخني እንዳተቆንን ኮዶ አባርስ ተخبص ይኸለኹ ወፂናቲ ዘረባ ንሓገዝዶ ገለገለላ ወፂና ኣብ አንخ ሰቢለ ያንረይ ንዓ ወላ አክምላ መፂና ብዝገዛ ተድኽን መንይተ ካሓቶ ንፍላል ነቲ ነገራት ወሉ ክነብል ሕጂ ናፍ ታጓል ኪያ አዲ ድኽል ኪያ ታጓል ተአዱሲ ኢላታ ከምዚ አነ ጥራሕ ነፍሰይ ኮነን ረጅን ተቆኒነ ነረይ ጋመ ናፍና እንዲያ ገለት ቢላትሉ ናፍናን ያሰሪዳትሉ ንሳይላ ፍናን ካን انا باي سددت كحتى إلى دحين كحتى بعد عند الله زولتهم برعمل ولا عندي سددت نقول حاول لا باي وانت اي سددت نعرف تنبل ما تسمر اشكون وجيتي تعرض بحال قال سان بعلا كانسر حمامتي بزقات ابز خلنا نقركه شعو كانسر حميمه خلا مشكنه يتقللنا مستزاربنا نتحمام نتقانزان سلازفلطو الى نافتنا تحكم حيزات تخيده تخانسر زحممت
مس حماما كرتت إلى مس حجزتها إذا كان سراي كونن كم زبلك كله إلهم أبقى مئتهم دكاترة مستزاربات ورقات دوكمنت مسمت إيه حجي تسأل خمس خيت جبري إسا كم حافتي عم خيرات خمزي ودي كم مسبلة نتود نجنزب مقلني قال مسبلة إني فريحة يخوم جيري لهذا حر أمينات له في ناس هيسددتو نابقى يسددتو كل مس أيضا مستقبل ناول حد فايت سددتون اتا تزارب صن حتى كانسر دحم مدك يري سمعكم ما بزيا تزارب عن نبرت مشتو كمان يكون تنسى امبشي خماناي زخلنا اواريدات تخلى زخلنا ازنات الى تخلى محرته ودلا تصقم كيكونكم تغبر دلو كانسر يا بالله كانسر متمنايس ايمكحني انا سلد حلفكو قند حنتا خوينا نعي كم زيلات ناصليماتني تا خوينا خو تبل سلازلا ابديبيا سلازلا حما اين الزارب اددك اكبر بسلام اتو وايلاتا ازي اول ازيا نابزو خونتا سئت ودرأي تسئل نابزو خونه سب اي سددتو حسبت بل هجي انت دايلا اغاطامسي كمزيا نفت حنت تليفون حق ضرب عمبا ولا حماق يتزاربتن ابتها زنوركو عندعتي قراط اي راخون زي راخو انا يتزاربني مسرا اخو وي مسبرك يتزارب نعاخ حماق يتزاربتكن ولا نفنان حما كتزاروا اي سمع اخواني عم بابا تردخني جينا تابا لا ما حطي مستزاربكم اوكي انا نوركن وصي وعي العمل اوكي تزارب افتا سمع اخواكو تاغوال جن انت لا كومزي سي نسخسي نخومزي بعل فنان كنو خنحجزك لهم نطبيا ختمسيوم الكسي يلوم خسي كومزي تزارك يوم دغليليا تردخني كومزي كان راس تطرح نفسك انسي مني نعخس قديحك غليليا تردخني اذا أقاطعمي تليفوني كود عيل حداش تليفوني بلتنا تردخني حداش تليفوني بلتن إتا تليفون أقاطعم أبزات أولا قمت إيانري مساقمت كوا كابتاستاي أساقاقيرم نافنان سديدو مايلا تردخني نفنان ماتني زي أسمرا شكور ناب أسمرا شكور سديدو ملا نسوغا نعيدو نبلا لنا نحنا إتا أتخسر دحامة متسي إذا خد زارب صنحت يدك إيري سمعكم مانش سديدية نافينا سيلاديا كم عينة تزاريبة دي أزي أقوال زابز الصنحة نمتى يتحسوا ما بكا قلت تقالا لأزدة تخون كتير ما يتحسوا يا ولا نعيش تخون تحسوا سلادة لا قلت تقالا لأزدة تخون حساب مونيكا بجوجها بجها لنا كوجحونا قد ما أملا خابون جاتن حيجي أنا هونكو نيرا أنتوني عم باباسي نتنقر تادبها أرويهم باكم ذاكير دحنا أنت عم بحماك تزارب يا أخوان كم سب حق زعت بالنرا نمني كحتى وين في النقطة العلا أي أخو نع حتى تياتي نسقس كل جزية سلمت أحجزي تاي تشجرك قلف ناول كوا كم دي كان الكسن في ناس تتصل مية خم يقول لي أنت ولا حتى يا نعم بما يكون حتى يا نعم بما أجازة خفيفة ترى دخاني أنا ولا خم تصبغ زي اللي خن قال لكم عن مسيل المساحة ترى دخاني أنا خان في ناس إيه ما بدي حريب وقيلات صار حسنا نقع أنا حاجة خمل سلك حنسب وجه أزار من معدل كيف يفلت تزارب يفلت إنبش السبب زعبايت الزارب زا سنة بريفري عمبا أنا نقولكم الله حكم وقت من نقول ما يفرني نعي ولا قصر من زل خاو كاي مثلا أنا بريفري نات كذا أمر رأس بيت جانا دينا كذا حاجة أقدر فيها ذا شو نقدر كذا كذا ذا شو تطع الجيران ده عامل كده بتوجه كله حتنبر ولا حنكون مله بنانكون في الناس اللي خزاروا ودلخو احنا خاني ابزخونه غزا خيركا زي يجي خزاروا باليوم بخمزين خزاروا من فين خان خبره امبركو وانا خو خبركم مساخو وين خمزي كونكون في النسي كما يتغداي تنسخا خمزي غركا افرارح خيارخا افرارح خيام بعلاز ولا تبتقرا سمعنا ينا حتى الامبر نسخان عاي كتبلن قال يكون وي نسخا انا خبلك يكون ولا حتى زي فرارح كون نغري لا في ناس تنبل وجيتي حجي انت خوينا اتا ولا عن تخوينا خما تبلا لا انا تردي يالله مخنياتو عن توي مسحارقكو زي ابز غزات حزب انا صيغني كحجزني دلين الى تزاربتا فيديو ابز خنا سمعوا صنيحن انا تحزبي حجيتا اريام تبهال كاسا تقندنت خانسر حميم عندنا برات مالتي جبرات لاصي وكلمله كل ነገር ازو سمعيتاتو تفولطيا ابز مصيا انا ز كل تواري داخلا بسنه سرعه دخت زارب صني حزيا ارو دقير سمعوا صنيحكم يو حجي اريام سي اتزرايتو ابساس نابسد سدت مسلكم دبتا زاربات صنح اي فلطاني انا اريام ثانك يو
ስለዚ ዘቆል ዓዚያ ኣክንዲ ትእርም መመሊሳ ትሕሱላ ሕጂ ካፍታ ኣነ ተዛረብክዋ ከምዚ ጌርክ ጥራሕ ነፍስክ ዝሰደትክዮ ረሲዕክየ ዲኽ ዝኩሉ ንሕና እኳ ተዛረብና ንበኣኹም ስበልክዋ ግድን ንኤርትራ ንሳ ምሽኮርኩ ነዚ ቆልዓ ክትጥቀመሉ ኣለዋ እምበር እታ ሰዲዳ ትብል ደላስ እቲ ነቲ ገበና ዝረኣየቶ እዚ ወዲ ፈራርሓን ኣለካ ኣብዚ ሰልዲ ከይመቐልክን ምስ በለታ ሓዳሽ ሞባይል ምስ ገዛእትላ ነቲ ሞባይል ናብቲ ንምቕያር ዝፀንሐ ስእልታት ይኡ ንምንታይ ከም ዝተሳኢልክ ኢላታ ከምዚ ስለ ዝኾንከ ከምዚ ምስ በለትካ ኣነ ከዓ መዕቆሪ ስለ ደይብለይካ ኣብዚ ኣብቲ ሸዓት ኣብዚ ቪድዮ ዘሎ ኣብዚ ዩቲብ ሕጂ እኳ ዩቲበራት ኮይና ኣጎጂተይ 229 ኣብዚኣ ኮፍ ኢላ ንህለት ረኺበያ ከምዚ ምስ ሰምፀኽዋ ከዓ ኩሉ ከዓ ድብቑቕ ኢሉ ወፂ ማለት እዩ ሕጂ ነዛ ቆልዓ ምስ ሰምፃናያ ከዓ ኣሚናትሉ ብድሌተ ይኹም ገይረ ድሓን ከምኡ ትግበር እዛ ጓለ ገለገለ ኢልናያ ካንሰር ደይብላ ምዃኑ ካልኦት ናይ ካንሰር ከዓ ኣሚናትሉ ዋይ ሕጂ ኣብ 223 ኣብ ሊብያ እንድሕራላ ክትሕገዝ ኣለዋ ዶ እወ ቆልዑት ሒዛ ከይዳ ስለ ዘላ ካንሰር የብላ ካንሰር ዘለዎ ከዓ ንሊብያ ኣይከይድኒ ሓደ ህዝቢ ክርድኦ ዘለዎ ካልኣይ ከዓኒ እንድሕር ኣብ ሊብያ ኮይና ቆልዑት ሒዛ ክትሕገዝ ኣለዋ ዶ ክትሕገዝ ኣለዋ ንእሽተይ ስለ ዝኾነት ንዓና እንዳፀለምካ ግን ክኸውን የብሉ ንሓደ እንዳዘንጠልካ ንሓደ እንዳዘንጠልካ ኣይኮነን ሕጂ እቲ ስእሊ ተሰደደ ሕጂ እውን ትሕስያ ደላ እንድሕር ሓሰብ ደየጓረፀትካ ፍርቂ ለይትኸየድ ገበትና ፅባሕ ፀሚ ንጋላሉ ፀሩ ብላ ኣለና ወጅተይ ሕጂ እንታይ መስልኩም መኒተይ ንፍናን ወላ ስለተ ማቲ ሰብ ሎሚ ኣቀረባይ ተረዲኽኒ ወላ ፍኒ ማቲ ከኽፍዎ ወላ ትቆራፅ ክትርእዮ ዘለክለ ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ንዓኣ ከም ተኣማኒት ንሱ ወላ ተዘይተዛረበ ተረዲኽኒ ከምዚ ሓሳብ ገሎም ዝገብርዎ ተረዲኽኒ እንትነገርዎ ብኸመ እንዴትኒ በቃ ሕጂ እንታይ ክብለከ ደልየ ኣነ ብትኽክል ሲ እቲ ፍናንሲ ናብ ፍናን ከም ሰደደቶ ናብ ገለ ከም ሰደደቶ ባዕላ ብሪሃትለ ሕጂ ባዕላ ከም ኢላትና ታጓል ባዕላ ከም ዘብርህቶ ባዕላ ንፍናን ከም ሰደድሉ ፊናስ ከዓነይ ደው ኢሉ ንዓይ ከም ዘፈራርሐኒ ከም ተዛረበኒ ኢላ ኣብታ ገዛ ተዛሪባ ኣብታ ገዛ ከማ ኢላ ተዛሪባ ኣብዚኣ ከምኡ ኢላ ከምኡ ኢላ ተዛሪባ 3000 ህዝቢ ነይሮም ሽዑ ኤሩ ከምኡ ኢላ ድያ እታ ኤሩ ተዛረበታ ዝቆረፃ ሰብ መን ኣሎ ረኣየ ድብለካ ዘሎ ሰብ ንዓኣ ዝቆረፃ ሰብ መን ኣሎ ነታ ኤሩ ተዛረበታ ብልቦና ተዛረበታ ካብ ኩልና ተገፍዐት ካብ ኩልና ተዘንጠለት ኤሩያ ምስ ሕማማ መኪና ሒዛ ኮለል ተብላና በፈቐዶ ሕክምና ተወስዳ ነበረት ካልእ ኣበሳታት ግደፎ ነቲ ወዲ ድሓገዛ ከይተረፈ ኣብ ሓዳር ድኣተወቶ እሱ ነፀጋዕ እዮም ገንፅሎ ገናፅሎ እንድሕር ኮይኑ መመሊሳ እንድሕር ትሕሱላ ግን ንሕና ከዓ መዝገባት ገንፂልና ነዚ ህዝቢ ንዋያ ክነውርዳ ከዓ ክንግደድ ኢና ንብል ኣለና ሕጂ እውን ትሕሱ ይኽ ዘለኺ ንፊናስ ሰዲደዮ ኣይበለትን ንፊናስ እውን ኣይተፀልም እዮም ቅድሚ ሕጂ ብሰንኪ እዚኦም ሕጂ ንዕኡ ተጠቂምካ ብሰንኪ እዚኦም ብሰንኪ ዝኾነ ሰብ ዝኾነ ተጋጢምኪ ብሰንኪ ሽንክርክን ብሰንኪ ስትረስክን ኢኺ ንወን ሓደ ተፀልም እየ ሰብ የለን ሕጂ እውን ትሕስው ኣለኺ ሶሪ ተይልክ ፅቡቕ ኣይበልክን ግን ክንቅፅል ኢና ንሕና ከዓ በቃ ሕጂ እንታይ ኢና ክንገብር መኒተይ ከምዚ ስታ ዘይኮነ ወላ ምስ ዕምበባ ድሓን ባዕልካ ዓርቀክኒ ተልዒላት ክበሃላ ተልዒላት ክምበር ወላ ሓንቲ ኮ መንተይ ብኣኽ ዝመፀኒ ከዓ ስለዘይፈቱ ስኻን ስለዝፈልጣ ድሓን ወላ ሓንቲ ባዕለይስ ተልዒላት ክስ ከምዚ ለይስ ከረዳእ እምበር ኣይሰማዕኽዋን ተልዒላት ክዕምበባ ገለመለት ታሳናን ከም ትብሎ ማለት እዩ ኣነ ዓሌታዊት ምዃነይ ብዓሌታውነት ዓሌታ ዓዳ ምስ ፈለጥኩ ከምዘይ ትሕገዝ ዝገበርኩ ኣነ ዓሌታውነት ኣለኒ ዲ ኣብ ምሕጋዝ ወጅተይ ወሪዱ ክንስ ኸደ ይኮንኩ ነብዚ መፂና ትግራዊት ወዲ ከምዚ ኢልያ ተፀልመን ደላ ዛሰናን መጀመርያ ኣይተንከፍኩ ኣይትፈልጠኒ ተብለኒ እንታይ ሽግራና ኣይተልዕለኒ ክትፍምስ ተደልያ ፈምስ ንክትብለኒ ትኽእል እያ ንዓይ እንዳቐበርካ እሳ ክትፍምስ ምፍታን ግን ምስ መን ትፀምድ ኣለካ ምፍላጥ ከዓ ገዳስነት ኣለዎ ድሓን ደብዳቤ ክንፅሕፈላ ኢና ንዕንበባ ከዓኒ ቀልጢፋ ክተንብባ ተረዲኽኒ ሕጂ ኣብታ ናይ ፊናስ ኢና ክንፀቕጠላ ደልና መኒተይ ፊናስ ንፊናስ ከማን ተወንጅሉ እያ ደላ ሕጂ ህዝብ እዚኣ 3600 ኣለኹም እታ ኣርያም መፅያ ተዛረበታ ስእልና ፊናስ ሰዲደ ኣይበለትን እዛ ቆልዓ እዚኣ ግን እንድሕር ዛ ጎጀ ድብላ ዘለዎ ኢልዋ ኮይኑ በቃ ፍርጥርጡ ክነውፅእ ኢና ንብላ ኣለና ከዓ ንሕና ኣበይ ደይፈልጦ ገዲፍክ ትሽርሙጥ ከም ዝነበርኪ ብገንዘብ ህዝቢ ደዋፃልኪ እዚ ከዓ ምስ ዶኩመንቱ ኣነ ከዓ ሞኒካ ንሕስያ ይብለይ ምዕቆር ብለይ ከል ይብል መንፊት ሕጂ እንታይ ድመኒተይ ሕጂ ንኣብነት ንሰን ምሽ ክሕገዛ ኢለን ምሕጋዝ ከዓብን ከሎ ሕጂ እንታይ ብላ መፅና ባኸይ
نتسبت اللي من عقمني تي مش كمزي كبلا خيلان وجد أولا خمزي قرن دي جوجس كمزي قرن دي خمزي لي انسخان مسيخ خيفلت بقرهن تابتو لما تمل حسقرات تزاربت تاخذ بلي نعي تسأل من تغلط نعي دولك خندق تحت نتفتني تردي خني نسخ عنكم هجن عمبا عنكم عين التزاربات تحطكم تخديها بزي فلات ولا عمبا نعم إلكم تحكم بزي فلات خوني خيلي تردي خني إلكم أنا وجدت تحكم سفلت الساعة قمت إلى تحخركم وأنا إلى جليس إيقا بقى نساكم مزبلك ذلك تردي خني هجي نعاقم النيسي مسيخته زي جاجا سبيلن مسيح نسا እንዳጎይት ዕምበባ ከምዚ እንዳገራ ፍናን ከምዚ ገርኒ ወይ ፊናንስስ ከምዚ ገርኒ ላስ ነጊራ ታክት ኮንት ኸሊያ በቴሌፎን ተረዲኸኒ ንፊናንስ ካን መጽያ ኣብቲ ማስ ሜዳ ካኒ ስለንሳን ነገረታ መጽያ ንፊናንስ ክትጠልሞ ትኸሊያ ግን እታ መጽያ ትዛረብ ዘላ ሓደገኛ ሰብ ተረዲኸኒ ታዋና ገዛ ገለ ይኮነትን ኣብዚ ክታምነለት እንድሕር ፊናንስ ኣፈራሪሕዋ ኮይኑ ከም ኣኽብላ ከሎ ጭብጥ በቴሌፎን ዲኹም ኣይልዋ ጽሒፉ ዲልዋ ከተምጽያ እዚኣ በቃ ንሳ ይብለክ ዘለኹ ሕጂ ፊናንስ ከዓ ነሲ ንሰባ ጸሊምክን ግን ኣይትኸዳን ይኽን ነዚ ቆልዓ እዚ ካሰብ ኣለና የንብል ኣለና ንሕና ያ ሓቂ ዘለባ ፊኒ ከምዚ ገርህ ሰብ ወላ ምስኪኒ ተረዲኸ ምስኪኒ ከምዚ ትንዛረብ ሓንሳብ خزبل تزيكوين نمبر اجسي في ناس كاني ابرخ تبل لك امبر كم زي نورمال عندي خم زي بقول كون غلغل ايكون كانت بزلها اتي نسخاز غاطمت كان نسخار كان زي رقب كيان بتي نسخاز صحاف كايد صحفات غير كترد لك امبر نسبب زي ترد خان خم نيجاتيف زردو كم حماق نغير يزردو كم زي بقى مشلكا كم ستا يزردو امبر نحنا متينا خاطر نزارب مالتي حسن وجه حسمو تا مفتحي طوالا انا بستمصا تزدلي تحتت قريتا دي ختبل أي كتبلن كتكحدن كالي نجاري طوال عجن فتوتا أبزي أمصوا بجاهم thank you يا سلازي زي نجارات نبقال سايد نتحجز سلازي لنا طوال أبزي أمسيا بعلا فتوتا مالتي ولا نعم بابا خيكم طوال نبز تمسا تحجز تدخلوا البيت خايفة أربلو أو تحجز على صبو كترم اللوا سبن دات علمت نبعلا دات أدفت قد قلعت حزال لازي قبلي لا سبحانه قوتاي كم دقات ما تاين فلت ايوه حدي طاولا انا بمتيا من عي اتي بقى ناس حزب صارت ولا انا نعي صارت ولا يدلني ناس حزب ناريامن نروبي لا حدارو دعته وطن كنت صبوت غبر نزي صارت ولا كانسر كم دي بالله اتامن تحق سنه فوت قصه مالتي يا أمسوا بجاهم فتوتا أنا بحكي فتوتا نحاتن زي ما تخوينو منيتك أنت مسخز ولا خا جبا بحدار نقلن أم حدار نقلن حويو ود من دفرايو شكرنا حويو أبسمرا نعايز خفلو واقع بزح نقر له مس إساس هلكا سويتو حفتيا نعي سويتو إساس هلكا أنا يسقى حفتيا ترديكم ده كم تقدم عشان يرى تدخلون قال ما حفركون يرى إيساس هلك أجني حفرني إيساس هلك دست ولا نقدر له عفت دست ولا عند حد عقوبة قينه ما شبه مونيكا تنا يقدم قول من هندر له هو قال يلنكم مصدقنا سبايت صارفني أنا نبرجينا حمود نتقاومي I love you so much ندقافي I love you so much نبوليتيكا إلى زخسرو جزء ولا حنتي يلا حج حد خمر مد اختخبوكم ما بزلهم كلاتكم معبل هجراوي معبل واقع خفيلي معبل كفلاي قال نقرات جيجا لودو افتناي جنزب قال ما جيجا لودو قالوا فلتي بزعباناي معبل قداي انا بوزح جزيد الزعر منير تفضل ازرخص حزب كن نمعبل ازرخص حزب تزيغاغي نير اي متغاغي نير ترديكم ده بزعبا جنزب كن الزعر كلنا ندرفي كوي معامل كوي سمارت كوي ندرفي درفنا إتراس كابنا يهزبي كوي دمولا نير فلطني كابنا يهزبي نتدرفي هزبي واصيل نتدرفو مولا قدفو خم يتكبروا إذا تكبر دلوا جاي ندبلناكم نعيت حخرن نيركم فيسبوك كله تزاربوا نمركم ندحر تمارسوا طب فيسبوك أو يعني مونيكا انتي تزارب نيرا ندحر فليتكم معج ذكروا سلازي معبل كفلاي ولا جنزب تدناغري وجنزب الدناغير تبركم ولا جنزب تدناغري ولا غير السخاتكم يهم تهبوني قال جباكم داسي ايوا صدق سلازي معبل كفلاي كتصدفوا تدري وحجي معبل كفلاي ما بس السوق اسيدي حاجزنا مع الجورنور وحيد اي حاجزنا
أي حجزنا ما عمل أنا ليه كمت كل كاسة كيت بجوا ترى خيمنا هنا مسؤول كمت كل كاسة كيت تتأنق قصد جبر المخلف أباي سلد فتنكم تتأنق قليلية أي سمعنا هذا الشيء بقى تدقوا ورا قراير السعني اللي فقد دعات ما تبي حجز عزوة الطبيب شنو تزحلوا 24 ساعة 24 ساعة بزعبة ما عمل الساعة ما شيء موني يا أخي مع الأبوك أفتكر زي خفن ميسكا ده ما عمل خفن ميسكا $100 ده توهابه يفميس سلدن ده هذا يقعد الصراحة نير ما عمل هي السؤال كاغر مني بقى هذا نحوه خاي تدخم هذا نحوه خاي تدخم تم ديتول تم دبل جي قال له بك اسكو نوش واحد واسكتم أنا زباني وي أنا عايسب لكم أنهم نعي نخاص دفنوا بزيحة سريعة وأنا هاتريك كويس سريعة أنا هاتريك كيت منقصي ارترح تتلي هو آية هذا بلا كيت أين نزار منين أنا صراحة أنا أتصرح بسي سلازم حجي قرمنا أنا إذا السبسي نيسي أسألك حجي زبكع سنان كل جيت أبيكم دولو دي فلطة كل جيت أب عالمكم دولو كل جيت دي فلطة استمسكن نيسي أسألك تقراوي خولون يا شيء ما كمان يا تقراوي نيسي أسألك تقراوي إذا أسألك أقوى منقصت كويس فلطة قول له كويس فلطة ومسبوزة حلفت كويس فلطة منقصت زي إذا أسألك حجي بقى أنه كل نجر رسع حبيت كاس بقى ستوب أنا ما لس فالي نايسة بخلهم فالي نايسة بدي يقول له كذا وهلاكار يتكلم كده ملكا إيش هذا هلوكا إيش أسألك my best friend ني إيش أسألك أنا ولا ودا أفورك ما تيجي خريطة ولا شيء كذا قصة ودا أفورك معي حارني إيش أسألك is my best friend يقوله أنا قدم مسلك وحج فستك هاجر قصة وده ملكا أو هاجر يفوت مش قريب بأسني حج أوي ها حجزي تمسجن قدام ده حد السنو وإيش خدينك هلا نخد كدنا أجل ديك الدن سني حجزي تمسجن ما لسه مسموته صعب سواس لسه معك ما جودي بلا أخذ بالسي نيش يا سهل على مخول ود من دفرة خميد ملي دك أنا دفرة فلطوا ينزل بخط قلب ويس كي ميكا أمشي ترى نيميكا أمشي دفافيكم ده يقول له كذا وهلاكار يتكلم كده ملكا إيش هذا هلوكا إيش أسألك my best friend ني إيش أسألك أنا ولا ودا أفورك ما تيجي خريطة ولا شيء كذا قصة ودا أفورك معي حارني إيش أسألك is my best friend يقوله أنا قدم مسلك وحج فستك هاجر قصة وده ملكا أو هاجر يفوت مش قريب بأسني حج أوي ها حجزي تمسجن قدام بتقلبت بوكادو بس أبي سأقرب أنا تخوي ونتي قريب عرّي أترك إسكا ثم هداتنا كل شجر كوين وامدلنا شرب لي عنك الستات هذا اللي حسن تريد زقاقي قناة مشت هو ألقى صغيري النار كذلك حجي حقصي اللي بقى أزا حجي بقى ما هتم كما يقلع عينت ما هتم وزقيرة ثماني سنة قمت لي عرفت رحمة صغر لهم تبي عرفت راس ستات أني حاجة عينت من ستات إنيرو قال أيقونا قال أدنى قال خيمس لكم ده حماسي أنا مدمن ده عم ستات حماسين قليبل دي أجي أنا الذي يمكن حرق أميري بردك إيري أنا حماسين أمير قليبل أنا بإرتراي ده حسب أنا حماسين بس أعرف أقول استهلنا كبليت حرج نقول لي إرتراوس كوت ويت أنا
نزطمي خا جباك حجزي كاب جباك حجزي حجزني دول ساكت حسي ما يقول انا ابز غزاي كنا يقصقص لكم نجيب حواتين انا كلنا كحرق كلكم حمد كل حسكات اديها طلع لك خلص بس الطخ وانا هفتم كنت سمعنا هفتم يقع المنطقة أننا لن واو أننا لن ملحس لن ملحس كل وكل وخاكل نزز بزي أبقى مزز بمكع مسكين غير فترني واو مسكين كان يلا نذكر ده بعلهم كم ده شيطانكم منين تا الشيطان هزي كمان سخطعم افوكادو السلطه انت تاجر او كمان افوكادو امامنا سلطه كوكمبر زجبنا خا بتعم أنا استبلي خمس جيرك شفت أبو جير ستتك واه كم دلقية لوي وي لا لوي وي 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 كم زاد سركي وي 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 من التاي ومع الراي تركز كاني زحل داي لحجي بزحينا رفسكن واه تي درقك حاثر سيكس كقبرك خلال لوسب عبسو من حانتك زي ستة تصدقي كم تتم دكواتر دبلوها واو كنا ما عاد كنا ندلو بزتوتي الكسبوا معتي نقول قرصتك ببعينات ورا يدلو وا تي مصالينات كنا تباش مصالينا شمو مش قصتي وا اوالي تغزبك وهلا لخاص مش كده تقال مركب قدوك ومش له بعدي اغلق هاي ورع الكلمة هكذا لك أبكر بشالو ما شاء خاي ورع الكاغري الكاغد غب كبت كدين كاغري تطوط بلو برع شعو سبا ليلة انت ننسى سايمة أني نايبر علي أرتقرا صحاف كلها خاب كرتي أمانكم مسني ويهبك وصيدة خاب كرتي أمانكم مسني بقى همبلو بدلا حلوة كم صغيرة في تتقبلوا كم صغيرة بيجا مشالة حلوة داي مشالة تقبل لها تقبل المسل وين ذاك مركب وين شف يرجع بتبرو وين شف غير كبك تبركس مع البادلة